السلام عليكم، يعطيكم العافية جميعا. أهلا بكم بفيديو ثاني اليوم إن شاء الله راح نبلش باللايبنز رول، اللي هي زي ما انتم شايفين مشتقات عليا لمضروب اقترانين، وراح نفوت بالرودريغز فورمولا اللي هي طريقة لإيجاد الليجندرز بولينوميالز، اللي هي حلول معادلة ليجندر اللي هي البي ال اوف اكس. وإن شاء الله راح نفوت بالجنريتنج فانكشن اوف ليجندرز بولينوميالز. طيب نبلش. على سبيل المثال جاب لك بقول لك أنا عندي مثلا اقتران x في ساين اوف x، وبدي مشتقة عليا له، مشتقة 200 300 1000 2000 مليون. كيف بدي أطلع هاي المشتقة؟ أنا من هنا يعني لوين ما بخلص. فلايبنز رول هاي طريقة لإيجاد هذه العلاقة. طيب نشوف نحل عليها. example. مثلا لو حكيت لك بدي d over dx المشتقة 1731 لا x cosine of x. شو بنسوي هون؟ طيب هاي بتعطيني حسب اللايبنز رول راح تكون summation. هسه summation n، أنا إيش n معي؟ 1731. n بتبلش صفر، بعدين تمشي واحد، تمشي اثنين، بظل أزيد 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 قبل ما أوصل 1731. طيب هاي بتعطيك n 1731. n قيمتها الأولية زيرو. طيب d over dx قوة صفر، يعني نزل f of x اللي هي ايش بتمثل؟ هاي الاكس بتمثل f of x، والكوساين بتمثل g of x. فانت ما راح تشتق الاكس، فبتنزلها زي ما هي. طيب d over dx قوة n minus m. شو يعني؟ هاي بتعطيك d over dx قوة n 1731 ناقص m اللي هي الزيرو، g of x اللي هي cosine of x. طيب هاي بتعطيك واحد، والاكس تنزل زي ما هي، هاي اكس. طيب بدي اشتق كوساين اوف اكس 1731 مرة. طيب انا في طريقة سريعة بقدر اعرف كيف راح تطلع هاي مباشرة. ال 1731 it is an odd number. 1731 is an odd number. فانا شو بسوي؟ بشتق كوساين اوف اكس odd times. يعني مثلا بدي اشتقها 3 مرات. اشتق الكوساين 3 مرات. المشتقة الأولى لكوساين اوف اكس ماينس ساين، المشتقة الثانية ماينس كوساين، المشتقة الثالثة ساين بترجع. فالمشتقة 1731 لكوساين اوف اكس هي ساين اكس، هتنزل ساين اكس. طيب هسه أنا هون وصلت أول حد بس. هسه الحد الثاني إيش؟ بدي أحط 1731 مع 1 مع 1، وعندي d over dx ل x اللي هي بتعطيك 1 برضه، وعندي هاي بتصير d over dx to the power 1730. لا طبعا cosine of x. طيب هاي شو بتعطيني؟ هاي بتعطيك نفسها اللي هي 1731. طيب dx over dx تعطيك 1. طيب
المشتقة 1730 لكوساين اوف اكس، هاي شو بتعطيني؟ 1730 it is an even number، فاحنا بدنا نشتقها even times. الكوساين اشتقها مرتين، المشتقة الأولى ماينس ساين، المشتقة الثانية ماينس كوساين، فأنا تعطيني نفسها المشتقة هاي ماينس كوساين، فأنا عندي هون بصير ماينس، وأنا عندي هون بنزل كوساين اوف اكس. الموضوع سهل جدا، يعني طبعا في لسه التيرمز عندي 1731 تيرم، بس انا اشي اكيد ما راح اكتبهم كلهم، حتى اذا مثلا بالامتحان قال لك بدي مشتقة هالقد، انت بكفي لو طلعت اول 2 تيرمز فقط يعني. ممتاز. هذا هو الموضوع، ما بده اشي. لو اعطاك اكس في ساين، ساين في كوساين، تان في كوتان، نفس الموضوع بصير، بس انه اعرف اشتق، ما بده اشي. طيب نفوت على الموضوع الثاني اللي هو احنا بهمنا، رودريغيز فورمولا. طيب هسه رودريغيز فورمولا هي طريقة لإيجاد ليجندرز بولينوميالز اللي هي بي إلز أوف إكس. هسه إذا أنتم متذكرين ليجندرز إيكويشن كانت على شكل ها 1 minus x squared y double prime minus 2x y prime plus l by l plus 1 y equal 0. وإحنا أوجدنا الحلول إلها كانت y equals pl of x، مش هيك؟ و pl of x إيش هي؟ قلنا pl of x مش هي legendary polynomials اللي هي كانت إيش؟ summation l equal 0 لإنفينيتي ل al x to the power l، هاي طلعناها. و pl of x احنا من وين جبناها اصلا؟ من حلول معادلة ليجندر in the general solution for Legender's equation اللي احنا طلعناه an plus 2، وهو احنا ايش طلعناه؟ n by n plus 1 minus l by l plus 1 over n plus 2 n plus 1 كله by an. وهاي الحلول بتجمع لك هاي زي ما قلنا. طيب ممتاز. بي ال كيف بدي اطلعها؟ رودريغيز فورمولا بتقول لك التالي، انه بي ال اوف اكس هاي equals 1 over 2 to the power l، l factorial d over dx to the power l by x squared minus 1 to the power l. هاي بتمثل رودريغيز فورمولا for obtaining Legender's polynomials. شو هو؟ سهل جدا، ما بدها اشي. هسه ايش بنبلش نطبق عليها. طيب إذا متذكرين كان في عندنا example
اللي هو آخر الفيديو الماضي قلت لكم إنه P naught of x equals 1, P1 of x equals x, and P2 of x equals 1/2 pi 3x squared minus 1. وحكيت لكم بالفيديو هذا راح نعرف كيف طلعنا هيك شغلات. هسا احنا بنروح نطلعهم باستخدام رودريغيز فورمولا. انا على سبيل المثال هي رودريغيز فورمولا نكتبها كمان مره 1 over 2 to the power n factorial d over dx to the power n x squared minus 1 to the power n. خلينا نطلع p naught of x. نعوض محل L equal 0 1 over 2 to the power 0 1 و0 factorial برضو 1 فهي تعطيني 1. هسه هاي d over dx to the power 0 يعني ما بدي اشتقها خلص نزلها زي ما هي the base. طيب x squared minus 1 to the power 0 برضو 1 by 1 تعطيك p naught of x equal 1. number 2 p1 of x هاي 1 over 2 to the power 1 2 1 factorial 1 فهاي راح تعطيك 1/2. هاي d over dx to the power 1 يعني اشتق مرة واحدة ل x squared minus 1 to the power 1. هاي اشتقها بتعطيك ايش؟ 1/2 وهاي مشتقة ال x squared 2x والماينس 1 تعطيك 0 2 مع 2 بتروح هاي بتطلع معك بالاخر انه p1 of x equals x. طيب نشوف p2 of x equals 1 over 2 to the power 2 4 2 factorial بعطيك برضه 2 d squared over dx squared and equal 2. طيب L equals 2 d squared over dx squared وهي تعطيك ايش؟ x squared minus 1 to the power 2. بقدر افك التربيع بقدر اشتقها من دون ما افك التربيع يعني زي ما بدك. p2 of x انا بحب افك التربيع الصراحة 1 over 8 هاي تعطيك d squared over dx squared وانت اذا بدك تشتق مباشرة عادي يعني ما بدها اي شيء. هاي بتعطيك x to the power 4 minus 2x squared plus 1. هاي بتعطيك 1 over 8 هاي اشتقها كمان أول مرة d over dx بتصير هاي 4x cubed minus 4x plus 0 هاي بتروح اشتقها كمان مرة هاي بتعطيك 1 over 8 12x squared minus 4. طلع الفور عامل مشترك فتصير 4 over 8 1/2 12 طلع 4 عامل مشترك تصير 3x squared هاي تعطيك 1. هاي p2 of x. واذا بدك تجرب طلع p3 و p4 و p5 عادي
إذا بتحب. هاي هي رودريغيز فورمولا. سهلة جدا، ما فيها شيء. طيب الآن راح نفوت ب generating function of Legendre's polynomials. الدالة المولدة لكثيرات حدود ليجندر. شو بحكي لك؟ هذا الإكسبريشن phi of x and h. يعني phi is a function which depends on x and h equals 1 over the square root of 1 minus 2x h plus h squared, where the absolute value of h is less than 1. يعني this expression is called the generating function of Legendre's polynomials. يعني من خلال هذا الفانكشن أنا بقول لك إنه أنا بقدر أطلع كثيرات حدود ليجندر وبقدر أطلع Legendre's equation. طيب هسا ادعائي أنا بقول إنه phi of x and h هاي نفسها p naught of x h to the power naught plus p1 of x by h plus p2 of x h squared plus to infinity, or phi of x and h equals summation l equal 0 to infinity لا h to the power l by pl of x. This is our claim today, so we have to prove this. احنا اول اشي بنسويه راح نشتغل بهاي. طيب شو بنقول هسه هون؟ بدي اقول let y equals 2x h minus h squared. ليش؟ هي نفسها، يعني لو رجعت الواي انا هون حط الماينس لهاي دخل الماينس هاي بتصير بلس. هي نفسها. هاي شو بتصير؟ بتصير phi of x and h equals فك الجذر قوة نص وارفعه لفوق، بتصير 1 minus y to the power minus half. طيب بس ممكن تقول لي طيب انت واقف هنا ممكن تحكي لي it is a dead end، شو ممكن تسوي؟ هسه انا بقدر اسوي لها الباينوميال اكسبانشن. What is the binomial expansion؟ هسه لو بدي اسوي الباينوميال اكسبانشن in y in general، مثلا انا بقول لك والله 1 plus y to the power n. هاي إذا
بدي اسوي لها binomial expansion. هاي شو بتساوي؟ الحد الاول راح يعطيك 1، الحد الثاني راح يعطيك بلس n باي y، الحد الثالث راح يعطيك n باي n minus 1 over 2 factorial y squared plus الحد البعدي n باي n minus 1 باي n minus 2 over 3 factorial y cubed plus إلى آخره. فأنا بدي أطبق الباينوميال expansion on phi of x and h. شو راح تعطيني هاي؟ خلينا نمسح، أكتب هون كله مبين إن شاء الله. خلي العلاقة هاي نكمل. هسه بدنا نطبق 1 minus y to the power minus half حسب الباينوميال expansion. أول إشي بدنا ننتبه له إنه هون n equals minus half. وثاني إشي بدنا ننتبه له هون بلس y، هون راح نعوض محل كل y minus y. فهاي شو بتصير؟ الحد الأول بنزل زي ما هو 1، الحد الثاني n minus half by minus y بصير half y. طيب الحد الثالث بصير n minus half، وماينس half في ماينس مع ماينس 1 شو بتصير؟ minus 3 over 2، ماينس مع ماينس بتروح تصير بلس. فهاي 1 half 3 over 2 over 2 factorial